السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. وصفة جديدة اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفة ديال واحد الطاجين سبيسيال بطريقة زوينة وكيجي لذيذ ونتيجة واعرة بزاف. خليكم معايا على بركة الله. غادي نبداو في المقادير. عندنا هنايا كمية ديال البطاطا سلقتها بقشرتها. عندنا هنايا واحد جوج حبات ديال المطيشة مقشرين ومقطعين مربعات صغار. عندنا هنا جوج بصلات صغار مقطعين قطع صغيرة. عندنا هنا شوية د الفرomاج. انا هنا درت فرomاج ايدام والاختيار كيبقى ليكم. عندنا المعدنوس والقزبور، حبة الفلفلة مشوية مقطعة على شكل طولي. وعندنا هنا شوية الزيتون. وبالنسبة للتوابل عندنا الابزار، البابريكا، التحميرة، عندنا الثومة، الخرقوم والملحة. على بركة الله غادي نبداو بطريقة التحضير. غادي نبدا هنايا، غادي نقشر البطاطا كاملة، نحاول نحيد لها القشرة باش نمعكوها. هاد الطاجين هذا راه صراحة كيجي زويون بواحد الطريقة مغايرة، داكشي علاش انا سميتو الطاجين العجيب. تكنيك جديدة يعني وصفة صراحة الله خفيفة وزوينة. انا هنايا غادي نكمل تقشير الكمية البطاطا اللي عندي كاملة وتشوفوا باقي المراحل. هنا كيف ما كتشوفوا من بعد ما كملت التقشير كامل، غادي دابا نبدا معكها. يستحسن في هذه المرحلة ان تكون البطاطا سخونة. انا هنا بردات، داكشي عذبتني شوية. المهم تتكون البطاطا سخونة دغيا كتمعك. هنا كما قلت لكم غادي نكملها كاملة نمعكها وغندوز باش ندير لها التوابل ديالها. ها هي دي. من بعد ما كملت معكت ديك البطاطا كاملة، هنا غادي ندوز نديرو التوابل. غادي نديرو الملحة نصف الكمية، والنصف الاخر غادي نديروه في البصلة وداكشي. هنا غندير داك الخرقوم والثومة حتى هي غادي ندير غير نصف الكمية. التحميرة غادي نخليها حتى نديرها مع البصلة مطيشة. هنا الابزار غنديرو تا هو النص، ونخلطو هاد البطاطا هادي مزيان تيدخل هاديك التوابل مزيان، وندوزو باش نكوروها. هنايا انا راه عندي قزبر ومعدنوس مخلط، اللي بغا يدير غير معدنوس بوحدو يمكن له يديرو على حسب الذوق كل واحد والذوق ديالو. دابا غادي نبدا ميلونجي كلشي وغادي ندوز باش نديرهم ديبول. واحد الملاحظة هنايا، انا راني نسيت ما درتش، ما صورتش معكم حبة ديال البيض. راه هنايا درت حبة البيض باش ما كتشتناش ديك البطاطا ديالنا بعد ما كنديروها في الطاجين ما كتشتتش. كما قلت لكم حبة البيض يعني ضروري اوبليجي باش نديروها باش ما تشتتناش البطاطا. هنايا غادي نبدا نشكل الكرات من البطاطا ونكمل الكمية كاملة ونتلاقاو باش ندوز للمرحلة الأخرى. ودابا غادي ندوزو باش نطيبو ديك الصلصة ديالنا. عندي الطاجين، من الأحسن أنا اختاريت نديرو في الطاجين، يعني كيزيد داك الطاجين كيزيدنا واحد اللذة وكيطلق واحد اللوغو واحد آخر زويون، أو ميم طو كيجي فيه تا البريزونطاسيون مزيانة. هنايا غادي ندوز درت ديك جوج بصلات وغادي نضيف عليهم الملحة والابزار وداك الثومة. كمية العطرية اللي بقاتنا غنضيفها، وغادي نخلي داك البصلة كتشحر مزيان، نغطي عليها ونخليها كتشحر مزيان ومن بعد عاد ندوز باش نكمل باقي المراحل. كنتمنى صراحة تجربوا هاد الطاجين هذا وتردوا عليا، راه كيجي زويون. كيف ما قلت لكم في الاول ديال الفيديو، يعني تكنيك جديدة ونقدروا نشكلوا بها، نديروا من نقتصروش على شكل واحد او طريقة واحدة للطياب ديال البطاطا. يمكن يعني يمكننا نديروا بزاف ديال الطرق. هادي كتصلح كوجبة نديروها للغدا ولا العشاء، المهم على حسب.
ما كتاخدناش وقت كتير وما فيهاش مقادير كتيرة وكتجي زوينة. المهم هنا غنضيف داك جوج حبات ديال المطيشة. انا هنا حيدت لهم القشرة وقطعتهم خليتهم بالزريعة، وغادي نضيف داك المعلقة الصغيرة ديال التحميرة. نخلطو هادشي مزيان ونغطيو عليه يطيب. كيف ما كنعودكم انا كنحاول ديما نجيب يعني وصفات اللي ساهلين واقتصاديين. يعني اي واحد يمكن له يجربهم، اي واحد يمكن له يصوبهم، مكيطلبوش شي مقادير بزاف اولا شي صعوبات في التحضير. يعني هذا هو الهدف من لاشين هاد القناة هادي، هو هذا، انا ندير وصفات اللي يمكن لاي واحد يطبقهم، كبير صغير، يعني وفي متناول الجميع. هنا من بعد ما طبنا ديك شويه ديك المطيشه والبصله، دابا غادي ندوز باش نضيف المكونات الاخرى اللي بقات لنا. هنا انا غادي ندير الزيتون. انا عندي الزيتون مقطع ولا عندكم صحيح ولا يعني على حسب. كيف ما كتشوفوا ضفت داك الزيتون وغادي نزيد عليه شويه ديال الكميه اللي بقات لنا ديال المعدنوس والقزبور، نضيفها. ودابا غادي نبدا نستف دوك الكويرات ديال البطاطا كاملين وندوز باش نحط عليهم الفلفل. المهم هنا غادي نحاول انا نستفهم على الطاجين كامل وندوز باش نغطيوهم ونخليهم يطيبوا شي شويه. غير هما راه البطاطا ديجا طايبه كيف ما كتشوفوا، راه مسلوقه. يعني خليو غير داك البصله ومطيشه اللي تزيد شي شويه تكمل الطياب وصافي، وديك البطاطا تشرب لنا ديك المريقه وهنايا غادي ندوز نبدا نحط دوك الشرائح ديال الفلفله. هاد الفلفله كيما قلت لكم انا راه شويتها. دوز نستفو داك الفلفله على الطاجين كامل وغادي نمرقوه شي شويه، لان كنعرفو البطاطا كتشرب يعني ما والبصله ومطيشه ديك الماء اللي غادي يطلقو ما يكفيناش الطاجين. يعني ضروري ما نزيدو واحد شويه ديال الماء ونغطيو عليه نخليوه يطيب، من بعد ندوزو باش نديرو الفرomاج. هنايا من بعد ما ديك الصلصه ديالنا، يعني ديك البطاطا تشربت لنا ديك لاصوص، وغادي ندوزو دابا باش نضيفو لهداك الفرomاج اللي محكوك من الفوق. كما قلت لكم الفرomاج كيبقى اختيار على النوع، كيبقى اختيار. انا هنا درت ايضا، يمكن لكم ديروا اي نوع الفرomاج بغيتو، يمكن لكم الا بغيتو ما ديروش على حساب يعني كل واحد. وغادي هنا غنكمل الكميه ديال الفرomاج اللي عندي كامله ونغطي عليه واحد شويه غير باش يذوب لنا داك الفرomاج ونتلاقاو في الشكل النهائي. الشكل النهائي ديال الطاجين ديالنا كيجي هكاك صراحه، كيجي بنين بزاف وشي حاجه اللي طريقه جديده للبطاطا وكتجي ساهله واقتصاديه وبنين بزاف. هنا سمحوا لي على التصوير لان الكاميرا تقلبات لي. كنتمنى تجربوا هذه الوصفه هذه وتردوا عليا في التعاليق ديالكم، وإلا عجبكم محتوى ديال القناه ديالي كالعاده كنتمنى تدعموني باللايك وابوني، وشكرا لي كومونتير زوينين والدعم ديالكم. وديما ان شاء الله في الوصفات الاقتصاديه والسهله والبسيطه. الى وصفه قادمه ان شاء الله، وبالصحه والراحه.